شنو ايش تريد تسوي؟ شنو شبيك؟ ليكون تريد تنام، توك قاعد. ما انام بس اتمدد شوي. وليش تتمدد؟ هيك حاسب خمول، بتعب، بكسل هيك، فقلت بس اتمدد لا اكثر. تعب، هو انا حامل وما انام بقدك. كانت بابا ما انام بس اتمدد شوية، بس اتمدد. احمد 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 قوم قوم راح اولد. شو تولدي انت؟ مو يمكن بشهر الرابع؟ هاي قبل لا تنام كنت بشهر الرابع، هسه انا بشهر التاسع، صار لك 5 اشهر نايم. 5 شهور؟ شو هالمبالغه هاي؟ صدق كذب، هي ربع ساعة، وبعدين انا ما كنت نايم، كنت بس متمدد شوية بس. ما لي علاقة بيك، المهم خبرت للدكتوره وقالت اليوم بالليل تجون، لازم نسوي عملية الولادة. إيه okay خلاص بعد، بس اتمدد لحد ما يجي الليل واوديك ولا. شو راح تنام؟ ما انام، هم قالت ينام، هو اللي يعيش بهذا البيت يشوف طعم النوم، بس اتمدد شوية لحد ما يجي الليل واخذش للطبيبه. okay بس مو تنام. ما هم قالت بابا بس اتمدد شوية، بس اتمدد. احمد احمد قوم. بابا احمد قوم اقعد. يا الله هذا بس لا مات. يبو يمه يمه يمه، شو هاي؟ الحمد لله. ايش؟ واحد يفزز واحد هيك. الحمد لله عبالي متت. يمه يمه شنو متت؟ شنو متت؟ اللي سمعت يقول نمت. بابا بس متمدد شوية، بس متمدد شوية. بعدين تعالي لحظة، من هذا؟ هذا ابنك، خلفته قبل 10 سنين، قبل لا تتمدد شوية. هي هاي ابني حبيبي، شو ما اعرفه، هي اعرفه، اتذكر حتى الناس هسه الله يصيحوا لي ابو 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 ناسي اسم ابنك. المهم قوم، اهلي راح يجون. ايش يردون ذول؟ يمتى يجون؟ يمتى؟ بعد ساعتين. اوه بعد ساعتين، بس اتمدد شوي بين ما يجون. هم راح تنام؟ طبعا انت من قد ما صرتي تنبل مال نوم و24 ساعة نايمة، سمعك صار ثقيل وضيتي حتى ما تسمعين. انا تنبل؟ طبعا صار لي نص ساعة اقول لك بس اتمدد، من كنتي حامل، بس اتمدد شوية، بس اتمدد شوية. تمدد، فوت بغيبوبه جديدة. اقول لك بس اتمدد شوية، بس اتمدد، ايش فيها ما تسمع يا رب. اخ يا رب يا ظهري. يا بس الواحد من قد ما مشاغل حياته هواي صار يخلف وهو ما منتبه. بابا بابا اقعد. انت منو؟ انا ابنك قبل لا تمدد شوية. سويت شاي ما تشرب؟ اي يا راي جيبي شاي، جيبي الشاي، وينه؟ بس جاي يتهدر. لا عاد راح اتمدد شوية بين ما تجيبينه بصينيه. هم راح تنام. طبعا امك خرفت، ضيت احكي حكي وما تفهمه. جاي اقول لك بس ما انام، بس اتمدد شوية، بس اتمدد شوية. بابا مشتاق لك. okay حبيبي وانا مشتاق لك، بس انا وين رايح؟ انا قاعد هنا بس اتمدد شوية، بس اتمدد شوية. بابا بابا يا يابا يا يابا يابا اوه يابا. امك وين امك؟ على العموم شنو بس لا تقول لي قوم، ترى تعبان وما خليتوني انام، النوم ما ضبت بعيوني. عمت عيني عليك بابا، عمت عيني، بس عمامي جايين بالطريق يريدوا يشوفونك، يقولون صار فترة طويلة ما شفناه. كل يوم اشوفهم، كل يوم. البارحة شفتهم، البارحة كل يوم هي زي ما وصلوا بالطريق جايين بالطريق. لا عاد okay، من يوصلون للباب اعطيني خبر. عمت عيني عليك بابا، يلا نام ارتاح شوي. انت ايش قلت؟ نام ارتاح. طبعا انا ما يضوجني الا اللي يقول لي نام. ما نمت، بس متمدد شوية، بس متمدد شوية. جدو جدو، سالفة صار بيها جدو. انت منو؟ أنا حفيدك جدو. يا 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 آه. يلا يلا صبوا الغداء. صبوا الغداء، عاد شو مسوين من الغداء؟ باميه باميه اليوم. الله، عاد بيبيتك الله يرحمها والله تسوي باميه، منو سواها؟ هي بيبيتي الله يرحمها. الله، سوت الباميه وضمت لك شوية قبل لا تموت. الله يرحمها. يلا صيح صيح العائلة كلها خلينا ننام. هو راح اصيح هسه بابا الله يرحمه. الله يرحمه، الله يصيح حتى عمامك الله يرحمه. الله يرحمهم. اي هم صيح. صيح لهم كلهم الله. يلا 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 قوم. خليتوا على الميز؟ ايه لا بعدنا شيء يعني تو فارشين الصبح. ما دام ما مخلينا على الميز شوية ما تخلونا عود. صيح لي جدو. يعني هم راح ترجع تنام؟ هي يمكن وراثة عندكم هاي السالفة مال النوم. شايفني نايم؟ شفت طعم النوم انا؟ روح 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 روح، بس اتمدد شوية انا، بس اتمدد شوية. جدو جدو جدو. ها حبيب جدو، ها حبيب ها كتكوت يا كتكوت، شو هذا مشيب الكتكوت هذا؟ شو اسمه؟ جدو رايك؟ جاي نشيل من البيت. اي وصلنا لهاي الغرفة على مود نشيل بعد من عندها. راح نشيل من البيت هذا؟ اي جدو اي. الله، هذا البيت والله الي بيه ذكريات، انا وبيبيتك الله يرحمها، وانا وابوك الله يرحمه. جدو يا ذكريات جدو، وانت قضيتها نايم يا جدو. بعد ما يستحي، بعد ما يستحي يقول الجدو لا. يمتى نمت؟ يمتى شفت النوم؟ انا عيوني ما ضاقت النوم ابدا، ما ضاقت النوم. هسه جدو هسه احنا وصلنا لهاي الغرفة وبس بقى. لا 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 لا، هسه كلش من تردون تشيلونها عود تعال حليا، انا ما نايم، انا بس اتمدد شوية، بس اتمدد شوية. زين جدو جدو، ها بالسؤال يعني انت صار لك 60 سنة نايم، شو بعدك بنفس البجامه؟ اي وليدي، بس شعري شيب مش رايد من البجامه. يلا جدو okay. شو الصوت هذا؟ شو صوت الماي؟ هاي الماي مفتوح هذا غرق البيت. شو اسمها هاي مرتي الله يرحمها؟ رشا. اي رشا، وين رشا هسه صارت عظام هسه رشا. انت ايش اسمك الثاني؟ ابني هذا اللي ما تهرج ما اتذكر، وهذا همك هذا الكتكوت ولا ولكم سد امري لله، امري لله، قوم انا اسد الماي. يا هاي القاع يمه صار لي قد ما شايف القاع. اخ اقوم انا اسد الماي وارجع انام شوية. يا انام وانا هم صرت مثلهم، بس اتمدد شوية، بس اتمدد شوية.